مساء الخير. العصير حلو يا باشا؟ جميل جميل ماشي حلو. اسم حضرتك؟ يوسف احمد. استاذ يوسف. استاذ يوسف تمام ماشي يا فندم. كده الحساب 250. اتفضل اشرب كمل. 250 اتفضل كمل بس الاول وبعد كده نتحاسب. بتوع ايه بقى؟ بتوع العصير اللي بتشربه. لا يا راجل، الله. ده المفروض ادفع لك 250 على ده؟ ايوه يا باشا في ايه؟ ده ازاي بقى؟ ده المصلحه بتاعي وحضرتك خدت كوبايه دلوقتي استهلكت كوبايه واستهلكت العصير ده بتوعي. 250 جنيه. شرب 250؟ ايوه يا باشا اتفضل. وبتوعك؟ ايوه اتفضل. ده حقك واديني حقي. يقول لك ازاي؟ يقول لي حقي بقى اديني 250 جنيه. تعالى يا باشا اقرا يا باشا. بص يا باشا اقرا كده. عصير النصاب انا النصاب بكام بقى؟ 250. انا. ده نصب فعلا. ايوه انا نصاب. وهتعمل ايه بقى؟ انا عايز ال 250 جنيه. ولا ايه 250؟ يعني انت واخدها في دراعك يعني ولا ايه؟ ممكن ارزع لك دلوقتي. قلة ادب، وريني بقى. انا عايز اشوف الترزيع ده. طب وحد الله. لا لا ايه ده الله بس؟ قول لي. انا من امبابه خلي بالك. كلها عارف كلها بطال. ماشي وما ما بخافش انا دلوقتي مش بالعضلات بالقلب. ازاي بقى؟ هرزع لك والله. تعالى بس. هقول لك على حاجه. وحد الله. 250 ازاي؟ اقول لك على حاجه بصور معاك مقلب. ما ايه؟ مقلب بس اهدى. وحد الله. لا لا الا الله. كان داخل طور فيها يا كني. اهدى وحد الله. بص كده بص. بص في كاميرا اهي. يا جدعان خليتونا نسوء الظن والله. بس العصير حلو. العصير يعني بيقول عايز تاكل عليا حق ليه؟ حرام عليك. يعني ده اللي حلال عليك. انا مش عايزك تزعل من اللي حصل. موافق بس اللي حصل ده ازاي؟ لا